من ديوان المتنبي قصيدة في ذم وهجو كافور، وفيه ذكر سفر المتنبي من مصر، وفيه أسماء وتذكرة الأماكن مختلفة. فيقول: ألا كل ماشية الخيزلا فدا كل ماشية الهيذبا، وكل نجاة بجاوية خنوف وما بي حسن المشاء، ولكنهن حبال الحياة وكيد العداة وميت الأذى. ضربت بهتيها ضرب القمار، إما لهذا وإما لذا، إذا فزعت قدمتها الجياد وبيد السيوف وسمر القنا. فمرت بنخل وفي ركبها عن العالمين وعنه غنى، وأمست تخيرنا بالنقاب وادي المياه ووادي القرى. وقلنا لها أين أرض العراق، فقالت ونحن بتربانها، وهبت بجسمي هبوب الدبور مستقبلات مهاب الصبا، روام الكفاف وكبد الوهاد وجار البويرة وادي الغدا. وجابت بسيطة جوب الرداء بين النعام وبين المها، إلى عقدة الجوف حتى شفت بماء الجراوي بعد الصدى. ولاح لها صور والصباح، ولاح الشغور لها والضحى، ومس الجميع دئداؤها، وغاد الأضارع ثم الدنا. ويا لك ليلا على أعكش أحم البلاد خفي الصوى، وردنا الرهيمة في جوزه وباقيه أكثر مما مضى. فلما أنخنا ركزنا الرماح فوق مكارمنا والعلا، وبتنا نقبل أسيافنا ونمسحها من دماء العدا. لتعلم مصر ومن بالعراق ومن بالعواصم أني الفتى، وأني وفيت وأني أبيت وأني عتوت على من عتا. وما كل من قال قولا وفا، ولا كل من سيم خسفا أبا. ولا بد للقلب من آلة ورأي يصدع ثم الصفا. ومن يك قلب كقلبي له يشق إلى العز قلب التوى. وكل طريق أتاه الفتى على قدر الرجل فيه الخطى. ونام الخويدم عن ليلنا وقد نام قبل عمن لا كرى. وكان على قربنا بيننا مهامه من جهله والعمى. لقد كنت أحسب قبل الخسي أن الرؤوس مقر النهى، فلما نظرت إلى عقله رأيت النهى كلها في الخصى. وماذا بمصر من المضحكات، ولكنه ضحك كالبكاء. بها نبطي من أهل السواد يدرس أنساب أهل الفلا، وأسود مشفره نصفه يقال له أنت بدر الدجى. وشعر مدحت به الكركدن بين القريد وبين الرقى، وما كان ذلك مدحا له ولكنه كان هجو الورى. وقد ضل قوم بأصنامهم فأما بزق رياح فلا، وتلك سموت وذا ناتق
إذا حركوه فساءوا هذا ومن جهلت نفسه قدره رأى غيره منه ما لا يرى.